النهارده انا قررت ان انا اعمل اختبار صعب شويه لموديل سيدنس 2.5، وهي ان انا اعمل عليه حاجات انيميشن لمده 30 ثانيه، وان انا اجرب اعمل مشهد كوميدي واشوفه هل هيعرف يطلع المشاهد دي بشكل احترافي وكويس وتبان ان هي منطقيه واقعيه ولا لا. وتعالوا نبص كده على نتيجه واحده من النتائج اللي انا طلعتها ونرجع نكمل كلامنا. 3, 2, 1. اهو الانيميشن الاحترافي اللي احنا لسه شايفينه ده نتيجه واحده بس من النتائج اللي انا جاي اجربها معاكم النهارده، لان انا هجرب الموديل ده في اكتر من نتيجه ونشوفه هيطلع حاجات احترافيه وشكلها حلو وتبان واقعيه ولا لا. وكمان عايز اقول لكم على مفاجاه حلوه جدا، ان خطه الالترا دلوقتي عليها خصم 30%، ومش بس كده، لو اشتركت في الخطه دي هتاخد 33 يوم انليميتد تقدر تستخدم فيهم موديل سيدنس 2.5 زي ما انت عايز. فمستني ايه؟ جهز نفسك وتعالى شوف الدرس ده لغاية النهاية. يا أهلا بكم يا شباب. طبعا اللي ما شافش الدرس اللي فات بتاع سيدنس 2.5 هسيبه لكم دلوقتي في الاي اللي هتظهر من فوق، لازم تروح تشوفه علشان الموضوع خطير جدا ومبهر. والنهارده انا جاي احمل على سيدنس 2.5 كمان حاجات اصعب شويه. المرات اللي فاتت انا كنت بستخدمه في الحاجات اللي فيها وحوش بتطلع مثلا او خدع سينمائيه او الحاجات دي كلها. طيب تعالوا النهارده نختبره، لو انا هعمل حاجه كرتون هيطلعها بكواليتي حلو وهيطلع اللي انا عايزه بالظبط ولا لا. وهختبره في حاجه اصعب كمان، ان انا هعمل بيه حاجه كوميدي مثلا واشوف هيطلع الكلام ده بشكل كويس ولا لا. طيب خلينا نبتدي على طول مع بعض كده ونشوف هنعمل ايه. هنعمل الكلام ده عن طريق الموقع الغني عن التعريف هيكسفيلد، وهتلاقيني سايب لك لينك الموقع في صندوق الوصف او في الديسكريبشن علشان تقدر تجرب النتائج اللي انا بطلعها معاك دلوقتي. وعلى فكره برضو هسيب لكم البرومبتس اللي انا بستخدمها كلها موجوده في صندوق الوصف علشان تقدر تاخد البرومبت ده كوبي وتحطه كده وهيطلع لك نفس النتائج، وهيطلع لك نتائج هيطلع نتيجه مختلفه ولكن هي نفس النتيجه، بس طبعا مش كل مره هيطلع نفس النتيجه بالظبط لكن الموضوع تحفه جدا. وعلى فكره تقدر تاخد البرومبت ده كمان وتعدل عليه علشان تطلع مشاهد تانية. فالموضوع خطير جدا زي ما هنشوف مع بعض. بدون ما نتكلم كتير كده خلينا ندخل ونشوف هنعمل ايه. طبعا لما بندخل على هيكسفيلد بالشكل ده بنيجي نختار من هنا كده فيديو، وهتلاقي سيدنس 2.5 موجود هنا كده. هنبتدي ان احنا ندخل عليه بالشكل ده، فهيفتح معانا بالمنظر اللي احنا شايفينه قدامنا. طيب هنا كده بيقول لك ان انت تقدر تضيف اسيتس او تقدر تضيف صور، فيديوهات، تقدر تضيف ميوزك، حاجات لغايه 50 اسيتس تقدر تضيفهم، 50 مرجع. فالموضوع خطير. برضو هجرب ان انا هكتب البرومبت على طول، ومرة تانية هجرب ان انا هضيف اسيتس ونشوف هنعمل ايه. طيب اول حاجة هبتدي ان انا اعملها كده، خلينا نجرب مع بعض. بصوا كده، انا جيت هنا كده، رحت طبعا انا بستخدم دايما كلود، فطلبت منه ان انا عايز مشهد لشخص صاحي من النوم بالليل جعان، فدخل المطبخ وابتدى يحضر فرخة كده وابتدى يحطها على النار ويعملها، وبعد كده ابتدى ان هو ياكلها. فطلع لي البرومبت ده كده، فانا هاخده بالشكل ده من غير ما اضيف له اي اسيتس، من غير ما اضيف له اي حاجه، وخلينا نجرب النتيجه اللي هتطلع. طبعا انا طلبت منه ان المشهد يكون كرتوني كمان، هنشوف دلوقتي ايه اللي هيحصل. خلينا ننزل تحت كده في خطوه مهمه جدا. طبعا لازم نكون متاكدين ان احنا على سيدنس 2.5. بعد كده هنا كده بدل ما هو 5 ثواني دلوقتي نقدر ان احنا نخلي المشهد بتاعنا 30 ثانيه كامله بكل التفاصيل بتاعته، هيتولد بكل حاجه. وهنيجي هنا كده هنقول له 16:9، وهاجي هنا كده طبعا الكواليتي لسه ما بقتش 1080 او 4K، فاحنا عندنا اخر حاجه 720. والبيت ريت طبعا هقول له هاي كده، وهبتدي من هنا كده ان انا هعمل جنريت. وعايز اقول لكم على حاجه مهمه جدا، لو انت عايز النتيجه تطلع مظبوطه جدا استخدم دايما الكمبيوتر بتاعك او الديسكتوب، ما تستخدمش لا موبايل ولا تابلت علشان النتيجه تطلع افضل حاجه هتطلع في الديسكتوب. وبرده في ملحوظه مهمه ان الكريدتس بتاعته قليله جدا. بصوا المشهد ال 30 ثانيه ده الكريدت بتاعته 195 كريدت بس. فهبتدي ان انا اضغط جنريت كده، وهستنى دلوقتي لغايه ما يخلص. هو دلوقتي ابتدى يعمل جنريتنج، هو بياخد حوالي مثلا 7-8 دقائق، فهنستنى كده ونشوف ايه النتيجه اللي هتطلع معانا. ودلوقتي يا شباب هو خلص، وتعالوا نتفرج مع بعض على النتيجه اللي طلعت شكلها عامل ازاي.
انا شايف النتيجة خطيرة جدا، الكواليتي حتى طالع تحفة جدا، وده على فكرة 720، فتخيل بقى لما يبقى 1080 او 4K. طيب خلينا نجرب حاجة تانية. انا يعني بحب جدا قصص النجاح والحاجات دي، فهبتدي ان انا اجيب له برومبت. يعني انا طلبت من كلود برضو ان يكتب لي قصة نجاح واحد. طيب قصة النجاح دي عبارة عن ايه؟ عبارة عن واحد واقف كرتون برضو، واقف فوق مبنى وبيحاول ان هو يرمي حبل كده ويتسلق بيه على العمارات والحاجات دي كلها، فالحبل بيقع منه فبينط وبيجيب الحبل، يعني قصة زي كده. وفي الاول بيفشل وبعد كده بينجح. تعالوا بقى نشوف الكلام ده هيقدر يعمله بشكل كويس ولا لا. وهنا زي ما قلت لكم انا المره دي بقى هضيف له الاسيتس بتاعتنا، فادي صوره الثانيه الثالثه الرابعه. طبعا بصوا كده انا يعني كل ده عملته بكلود، انا ولدت له الشخصيه الاساسيه بالشكل ده، وبعد كده ولدت يعني صوره قريبه من الشخص اللي هيبتدي يعمل كده، وده وهو ماسك الحبل وطاير كده، وده وهو بيبتدي ان هو يظبط الحاجات في ايده، الحبل بيربطه في ايده والكلام ده. طيب حلو جدا، خلينا بقى نجرب الكلام ده. وهنا كده ده البرومبت بتاعنا. هبتدي ان انا افتح البرومبت بتاعي بالشكل ده، هاخد البرومبت كوبي كده وهبتدي ان انا اضيفه هنا، والمره دي بقى هضيف له الاسيتس زي ما قلت لكم. فهبتدي ان انا افتح كده وهبتدي ان انا اعمل ابلود بالشكل ده، وهنيجي ندخل على السكسس كده او النجاح، وهبتدي انا مرتبهم هنا. دي الصوره الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه، وهبتدي كده ان انا اعمل اوبن. فهيبتدي ان هو يحملهم، والموضوع ما بياخدش وقت تماما. يعني بصوا كده مجرد ما اتكلمت كلمتين اهو حملهم، بس هيتاكد ان هم مفيش حقوق ملكيه عليهم، دي مهمه جدا. وبعد كده هيبتدي ان هو يضيفهم لي، هو كده بيتاكد انه مفيش حقوق ملكيه عليهم. بصوا كده، خلينا نستنى مع بعض. اهو الصور اللي ظهرت دي خلاص كده ان هو بيأكد لك ان هي تمام. فهنبتدي نعمل ايه؟ هنبتدي ان احنا نضيفهم. هنا كده بيقول لك ان دي ما ينفعش، دي مش نافعه معانا، فهنبتدي ممكن نمسحها كده ونجرب ان احنا نحملها مره تانية. بصوا كده، خلينا نجرب اللي هي الصوره دي، فخلينا نجرب كده. ممكن على فكره لما تبتدي تحملها مره تانية يقبلها عادي، فدي برضو معلومه مهمه. بص كده، هنستنى نشوف. اهو شايفين لما رفعتها مره تانية قبلها مفيش مشكله. طيب خلينا بقى نبتدي نعمل ايه. مثلا هبتدي ان انا بالصوره دي، بعد كده الصوره دي، وبعد كده هقول له دي رقم 3 ودي رقم 4. على فكره الترتيب برضو مش مهم، لانك انت المهم عندك البرومبت اللي انت بتكتبه هنا. فالمهم بس ان الصور تكون ظاهره عندك بالشكل ده، ده معناها انه استخدم الحاجات دي كمرجع ليك يعني. وهبتدي ان انا اقفل الكلام ده واقول له جنريت. طبعا انا متاكد ان هي 30 ثانيه، 16 ل 9 720، والبيت ريت بتاعنا هاي. وهبتدي ان انا اقول له جنريت بالشكل ده، وهنستنى كده ونشوف ايه اللي هيحصل. ودلوقتي هو خلص توليد الفيديو، تعالوا نبص على النتيجة اللي طلعت معانا شكلها عامل ازاي. 3, 2, 1. يعني الموضوع حقيقي مبهر جدا. بص انت لو هتعمل حاجة زي كده هتاخد فيها وقت قد ايه ومجهود قد ايه وهتدفع فلوس قد ايه. الموضوع عبقري جدا الحقيقة يعني. طيب تعالوا نجرب بقى موضوع اصعب شوية، نعمل مشهد كوميدي. انا طلبت منه انه حد يكون سايق عربيه، وفجاه يلاقي بطه سايقه عربيه زي بتاعه الجولف كده ومركبه وراها كلب، وبعد كده بتعترض الطريق وكأن الموضوع عادي يعني، وبعد كده بتكمل المشوار بتاعها وبيقعوا هما الاثنين في مشهد كوميدي. فتعالوا نشوف ده هيقدر يعمله ولا لا. طيب خلينا نشوف البرومبت كده. انا طلبت من كلود يكتب لي البرومبت ده، فراح مطلع لي البرومبت اللي احنا شايفينه قدامنا ده. هبتدي ان انا اخده كوبي بالشكل ده وهاجي احطه هنا. طبعا هلغي الصور بقى المره دي، مش عايز صور، انا هخليه هو يولده من نفسه. فهبتدي ان انا الغي الصور بالشكل دي او بالشكل ده، وهبتدي ان انا امسح كده واكتب البرومبت الجديد بالشكل ده، وهبتدي برضو ان انا اعمل جنريت. وخلينا نستنى ونشوف النتيجه اللي هتطلع. ودلوقتي حالا هو خلص، وتعالوا نتفرج مع بعض على النتيجه اللي طلعت وهل هي مظبوطه فعلا ولا لا. كأن البطه مستغربه يعني انه عادي، ده موضوع عادي.
فالعربيه ابتدت ترجع لورا وسابت البطه تمشي. يعني بصوا لسه الكمالة كمان. يعني الموضوع واقعي جدا، بص اللي حاصل، الموضوع تحفة جدا جدا جدا. فانا مش عارف الذكاء الاصطناعي بعد كده هيوصل لغايه فين، وعايز اقول لكم زي ما قلت لكم برضو ان الجوده دي 720، فانت متخيل بقى لما يبقى 1080 او 4K الموضوع هيبقى عامل ازاي. فبتمنى يا شباب ان الدرس بتاع النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم يا ريت نضغط لايك على الفيديو ده ونشيره في وسائل التواصل الاجتماعي علشان الكل يستفيد. وطبعا ما تنساش تكتب لي كومنت سواء الدرس عجبك او مش عجبك وعايزني اكمل في المحتوى ده ولا لا. وطبعا اللي لسه ما اشتركش في القناه انزل دلوقتي اشترك في القناه وفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. شكرا لكم يا شباب واشوفكم في درس جديد.